السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا وغادي نبدا الفيديو ديال اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة يا ربي. انا دابا كنتواجد في ايت عزه يا اختي، ايت عزه ولاد برحيل، ولاد برحيل فين؟ ولاد برحيل. استسمح اختي، راه ما عطيتي عزه تقولي لي واحد شي حاجة هنا في ولاد برحيل اختي، عرفتي. المهم انا دابا غادي نمشيو لديك الجمعية اللي فيها الارامل وفيهم البنات اللي مطلقات والناس اللي العيالات اللي ما عندهمش، اللي ميتين ليهم الراجل. وهادي وهاد السيدة هادي راه كتكلف déjà في اليتامى، وهادي راه déjà صورت لكم فيديو ديالها. ايوا صافي اختي، المهم انا غادي عندهم، عرضت عليا الغدا، صراحة كبرات بيا انا وصاحبتي. المهم انا غادي نوري لكم التعاونية ديالتها، غادي غنصور لكم هو الاول هذا ديال المقر ديالهم، من بعد نطلع ان شاء الله نشوف واش كدير هنا مع البنات، نشجعوهم وتشوفوا الخدمة ديالتهم. واللي بغات شي حاجة مرحبا تقدى عندهم، راه كيصيفطوا الابداع، تعاونية اهل الابداع بجماعة ولاد برحيل. تبارك الله عندهم الحلويات، عندهم الزرابي، عندهم اي حاجة بغيتوها راه كاينه. وحنا غادي نطلعوا عندهم ان شاء الله يا ربي، ومرحبا بالجميع يا ربي. داخلين عند المديرة اللي مكلفة بهاد الناس هادو، الرئيسة اللي مكلفة بهاد الناس ديال اليتامى، واللي مكلفة كما قلت لكم متكلفه بزاف، ما نقولش لكم الدراري اللي ما عندهمش الاباء ولا اللي ما عندهمش الامهات والارامل والمطلقات. المهم دارت هاد الشيء باش انهم تعاونهم وتزيد بهم لقدام، وعطاتهم واحد الطاقة بانهم ما يوقفوش، يستمروا في الحياة. والحمد لله طبرات هاد السيدة وتقاتلات باش انها يلاه دير هاد المقار، ويلاه تجمع كاع الارامل اللي هنا، وتجمع كاع المطلقات، وتجمع كاع الدراري الصغار اللي عندهم اليتامى. فاللي بغى يساعد حتى ماديا ولا معنويا فمرحبا، غنخلي لكم النمرة راه كاينه هنا. فاللي باغي يتقدم من عندهم راكم كتعاونوا هاد اليتامى الصغار، دوك الدراري كما صورتهم لكم قبيلة. فاي حاجة نتوما راكم ولا بالخير، وبغيتو تقدموا من عندهم، اللهم تقدموا من عند هاد الفئة هادي اللي كتقاتل على ولادها بشي حاجة ما يرضي الله. وحنا غادي ندوزوها لكم ان شاء الله، يكون خير ومرحبا بكم. كي دايرة؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ شكرا على عيطتي لينا وكبرتي بينا، الله يكبر بك. مرحبا بك، لينا شرف كبير نتعرفوا على اخت بحالك، الله يجازيك بخير. ربي يخليك. وشكرا على التشجيعات ديالك لينا. وكنعرفكم براسي، معكم فاطمة المزواري، رئيسه تعاونية اهل الابداع، مخصصة بالنساء الارامل ونساء في وضعية صعبة والنساء المطلقات. يعني درنا لهم هذه التعاونية باش يخدموا يعتمدوا على انفسهم، وبغيناهم يكون لهم شي مدخول، بغيناهم يكون لهم شي حاجة علاش يعولوا، يعني ما بقاش يعولوا على الجمعيات ويعولوا على المحسنات، بغيناهم يعولوا على انفسهم بانفسهم، يعني بغيناهم يدعموا راسهم. هذا هو الهدف ديالنا في التعاونية. وكما قلنا بالارامل والايتام، يعني ملي كنقولوا يعني كل حاجة عندنا بالدليل الحمد لله. كما كتشوفي يا اختي فاطمة، دابا هذا هو الملف ديال الارامل، يعني كيتعلق بالارامل، يعني ماشي بشي حاجة. ما بغيتش نصور الاسماء ديال الناس، كاينين تصويرات، يعني ما بغيت نصور، غير نوريكم غير الدلائل. يعني كتكون شهادة الوفاة، photocopie د la carte ديال المراة اللي ميته الراجل، وملي كتكون البنت عندها la carte، يعني كتجيب photocopie د la carte ديالها ونمره التليفون ديال الوالدة عندها، باش نعرفوا بان هذيك البنت فعلا يتيمه، باش بانها تستحق تعلم فابور، يعني تعلم مجانا فابور في سبيل الله. راني عاشرتك وتبارك الله عليك. نعم، هي بات الطراب واخا نجي، يعني وهذا خاص. هذا انتم هذا وضعية صعبه، مطلقات. مطلقات في حاله صعبه. يعني هذا هو الهدف ديالنا ان شاء الله. ها هما الاوراق ديالهم. التلفازه راه كل وحده فين خدامه وكل وحده فين واخده راحتها. هانتوما الوراق. هي بغينا نخليو، ما بغيتش نحلو، ما بغيتش السميات يبانو من الاحسن. كان لا خصوصية الناس مساكن راه. هادو تبارك الله الملفات ديال الصاله والخياطه، عندنا 55 ما شاء الله، كما كتشوفوا البنات اللي دايرين الدروس. دايرين الدروس هنا كيقراو. هي هما الحويجات ديالهم، يعني كلهم الملفات ديالهم. هذا ثاني الملفات ديال الفوج الثاني، حيت كاين الفوج الاول والفوج الثاني. هما كما كتشوفوا ما شاء الله، هذه راه جابت 17. 17.5. اييه، كل واحد والنقط ديالو، كل واحد كاينه كاع اللي كتجيب 19. ما شاء الله. ها هي شتي اللبسه ديالها كي دايرة. هي ما شاء الله. يعني كل حاجه. يعني هادو الملفات ديال رندا، يعني كلهم دايرة لهم الملفات ديالهم، دايرة لهم القانون ديالهم. انتم شوفوا. يعني باش حتى من هادي حاطه لها 9/10، يعني دوزت لهم امتحان في هاد، قلنا لهم تبداو روسكم، راه كيبداو. هذا تبارك الله ما شاء الله راه غادي مزيان، البداية موفقة ان شاء الله. الحمد لله. ايوا الله يعطيك الخير وشكرا. دايرين الطبخ، دايرين كلشي كما كتشوفي التصاوره فيهم، الطبخ فيهم. حاولي ما تركزيش على الوجه ديالهم. شوفي انا نصور لكم من البعيد. الحمد لله، اللهم لك الحمد. ما شاء الله. المهم الشواهد ديال التعاونية الحمد لله استثناء في 2023 شهر 3، راه اللهم لك الحمد. هانتوما الشواهد. راه واخده شواهد واخده. هانتوما تبارك الله، وكاينه هذه شهادة الشكر والتقدير تعاونية لأهل الإبداع، وكاينه هذه تعاون تاع. المهم ما شاء الله عليك والله يعطيك الخير وشكرا لك بزاف على الدعوة ديالك، جينا حتى لهنا. الله حتى لهنا تبارك لنا، ربي يخليك، الله يكبر بك. تكوني معنا ان شاء الله، نشوفوا الزربيه. ان شاء الله يا ربي. بسم الله، ها انتم بلاصة الزرابي. كاينين الزرابي الفوق، يعني عندنا وحده ما شاء الله فيها 12 متر، 12 متر على 8، يعني 8 الصح. ما شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما ما شاء الله ها الزرابي ديال الناس، وكاينين حتى هادو. المهم اي حاجة بغيتوها راه كدير هاد التعاونية. كنتمنى من الناس يدعمونا ويجيو ياخذوا عندنا الزرابي، ويجيو ياخذوا عندنا سكسو، ياخذوا عندنا المنتوجات ديال الطرز، الخياطه. مرحبا، واللي جا من طرفي راه غادي تصاوب معاكم، دخلوا عندها برزطوها. يعني كتشريو عندنا راه ماشي كتشريو عند اي واحد، اي واحد بصح. حنا كداك الفلوس كنبغيهم كنعاونوا بهم ايتام. راه الا دخلتوا للتيك توك عندي راه دايرة فاعلات خير فاطمة المزواري، راه بغيت تكتشفوا بانني كنجهز العرائس لي ايتام، من الملابس ديالهم، من المجوهرات، من كلشي. فيسبوك ديالي دايرة فيه ام اسامة فاطمة المزواري، يعني نتوما غادي تتبعوني وغادي تشوفوا هادشي اللي كنقول لكم، كل حاجة راه تنحط لها ال page ديالها. ربي يخليك. واللي بغى يتعرف علينا وبغى يجي يشري عندنا مرحبا به، النمرة ديالي. مرحبا. والناس اللي باغيين حتى يتعاونوا، صحاب الحسنات باغيين يجيو يشوفوا هاد الناس ديال الايتام، الوليدات الصغار اللي دابا راه ميتين لهم والديهم ما كاينينش، هما راه حتى هما كتقريهم، واللي بغاو يجيو يشوفوا هاد مجانا، ودخلنا معاهم شي فشي، يعني دخلنا دوك اللي كيخلصوا باش يكون عندنا واحد النسبة باش نخلصوا باش يخلصوا الاستاذ. ما يمكنش الاستاذة تجي تضيع الوقت ديالها وتضيع المجهود ديالها، والاستاذه ديال الصالون الخياطة كذلك، يعني جايبه الدبلوم، جايبه شواهد ديالها، يعني صراحة مطوعة، مولات الرنده، مولات النبات ديال الطبخ، المديرة اللي كتكون في الادارة صراحة حتى هي مطوعه، يعني دايرين واحد المجهود في سبيل الله على ود الحمد لله، ربي غادي يلقاو تما في الجنة ان شاء الله. وكنتمناو من الله التوفيق، واللي بغى يتعرف علينا وبغى ياخذ عندنا، الرقم ديالي 06 73 14 07 17، وكاينه النمرة اللي في الباب راه واقيلا شديتها. وكنتمناو من الله التوفيق لينا ولكم، وشكرا اختي فاطمة. مازال عندنا المقال ان شاء الله، واخا نمشيو. يعني كاع دخلتك اختي فاطمة يعني في البنات، يلا ما نصورش لحقاش هذيك خصوصيات الناس مساكن ما كيبغوش يبانوا بصح. لا هذوك الناس ما يمكنش يبانوا، وحنا دابا راه ورينا لكم كل شيء وشرحت لكم الرئيسة اي حاجة كيتعلق بهذه الفئة هذه، والله يخليكم وريت لهم الديكورات وكل شيء. فان شاء الله بحال دابا الناس اللي كيديروا لوطيلات، كيديروا. تيديروا بزاف د المسائل. ان شاء الله ما كرهناش يجيو عندنا وياخذوا عندنا بحال هاد البابيات ديال الزرابي، بحال نابات ديال الكراسة ديال الصيكان، هادو ديال الطبلة ديال يعني ال service. يعني عندنا بزاف د المسائل. إيه. يعني الا ما دعمونا هما راه ما غاديش نوصلوا. ما غاديش انا يوصلوا كنتسنى هما. التشجيعات ديالكم. ربي يخليكم ان شاء وشكراً الله. أختي فاطمة. الجمهور ديالي ما غاديش إن شاء يخيبني الله اكيد. حبيبتي. والله مرحبا. يخليكم يا ربي، وكنحماق عليكم. ان شاء الله فيديو جا عاوتاني مع فاطمة الطاطاويه كالعاده. ان شاء الله عاوتاني فين غتدينا الوقت الله اعلم، حنا المهم غير غاديين، وحنا الحمد لله راه كنتقاتلوا كيف ما تنقولوا على وليداتنا، الله يخليهم لينا، وعلى كي بحال هاد الفئة اللي كتستاهل اصلا ندعموها، وهي الاولى اللي خصها ان الناس يشوفوها ويطلعوها الفوق. مسكين ولاد برحيل، جماعة ولاد برحيل. ومسكينه راه هي براسها مضرة من داك الزلزال اللي كان واقع هنا في ترودانت، والدار ديالها راه مشات كلها، اضطرات انها تكري، وراكم عارفين الفلوس والكرا، ورغم ذلك ما حبساتش، راه جات حتى لعندهم هنا وخدات دار، وراه الحالة على قد الحال والحمد لله، ومتقاتله مع هاد الناس، ما بغاش تخليهم وما بغاش تفرض فيهم، وربي راه غيجازيها خيرا. وحتى نتوما ان شاء الله ما حد نتوما غادي ديروا يديها مع يديها، راه هاد الناس هادو راه غيوصلوا، وان شاء الله ما يخصهم حتى خير. يلا تهلاو في ريوسكم، سلام.